انا بديت بال lycée sportif، donc اللي تعرفوا كل الابطال الكل بتاعنا من المعهد الرياضي بالمنزه، اللي نشكر برشا معناها، خاطر انا بدايتي في المعهد كانت يعني 2001. علمني برشا حاجات، علمني التربيه، علمني النظام، علمني الانضباط، وهذا جميل اللي ما شاء الله قاعدين يطلعوا ابطال اخرين، ابطال اولمبيين الصغار كيف خالد وايوب، ما شاء الله عليهم. ان شاء الله نشوف ابطال اخرين زاده. نشكر اللجنة الاولمبية الوطنيه، نشكر سفارة فرنسا على التنظيم هذايا. محلاه تابلو كي شفتها كي تصاور الرياضات الكل موجوده، فما رياضات زادت انا ما كنتش نعرف، الرياضات الجماعيه، ال hand وال rugby وال basket، حاجة باهيه. ولا ان شاء الله المعهد الرياضي بالمنزه من نجاح لنجاح، وان شاء الله يزيدوا يطلعونا برشا ابطال. نشكر اساتذتي اللي قراوني هنا، فما منهم مازالوا موجودين، المدير دبادة زاد، نشكر السي عارف المدير الجديد. Voilà، merci للحضور الكل، وزارة الرياضة، سي علي عم علي، السي رياض عزيز، سي علي بنزانتي. Voilà، نشكر الناس الكل موجودين. و اي السادة، هاني قلت السادة الكل، ما نستحضرش راني برشا للسادة، اما الحقيقة تعلمنا برشا حاجات، وهذاك اللي خلينا نوصلوا أبطال احنا اليوم. Donc انا نقول لكم شدوا الصحيح، الرياضيين الكل كانوا موجودين، كل واحد عنده حلمة ويحاول يحقق الحلمة نتاعو. Voilà، merci.